والله العظيم كمان مره ماتش الاهلي وسيراميكا يخلص امبارح 4-0. والله يخلص 4-0 مستريح. بس التحكيم كان ليه راي تاني. تعال نشوف التحكيم بقى كان رايه ايه. يلا بينا. في البداية كده عايزين نعرف مين حكام مباراة النهاردة، مباراة سيراميكا والأهلي. ده حكم محمود وفا، حكم صاعد أول مرة يحكم دوري ممتاز، ومعاه مين؟ طارق مجدي. خلي بالك من طارق مجدي. تعال نشوف أول حالة. دي اللعبة دي لطاهر في الشوط الأولاني. بص الدفع، دفع من الخلف أهو. تعال نشوفها من زاوية تانية. بص المدافع طاهر سابق أهو. بص المدافع عمل إيه؟ بص الدفع هنا بقى هيحصل دفع أهو من الخلف. ضربة جزاء واضحة جدا، وطارق مجدي ما استدعاش الحكم. كمل. اللعبه دي بقى عليها جدل جامد. دي اصلا هجمه للاهلي. بص الكره اهي جايه في ايده مكبره جسمه. بعديها حصل هجمه مرتده لسيراميكا اللي حصل منها ضربه الجزاء بتاعت ياسر ابراهيم. المفروض بقى الحكم قال لك انا هرجع للفار، تمام. المفروض يروح يشوف اللعبتين. طارق مجدي ورا له انهي لعبه؟ ورا له اللعبه بتاعت ايه اللي على النادي الاهلي بس. بص هو بيقول له ايه، بص خد بالك من ايديه. بص بيقول له انا رايح اشوف اللعبتين، تمام. راح ورا له انهي لعبه اهو قدام منك، ورا له اللعبه اللي على النادي الاهلي بس. بص الكره دي بقى، الكره عدت خط المرمى، معديه جدا، يعني واضحه جدا ان هي معديه خط المرمى، تمام. وبسام قام مرجعها على الخط. دي برضو ما اتحسبتش هدف يا جماعه. كده يبقى النتيجه العادله هدف المباراه، وعندك ضربتين جزاء، واحده لطاهر والتانيه بتاعت لمسه اليد، والهدف اللي تخطى المرمى خط المرمى. كده انا اكسب 4-0. المطالبه بقى المدلسين الزملكاويه اللي بيقول لك ان سيراميكا ليه اصلا ضربه جزاء، هي اصلا مش ضربه جزاء، لان انا قبل اللعبه كان ليا لمسه يد والمفروض تبقى ضربه جزاء ليا انا. عرفت التحكيم بيجامل مين ومين اللي بيتجامل؟ عرفت ولا لا؟ ابعتها له عشان معموله له. لو عجبك الفيديو ما تنساش متابعه اخوك الاهلاوي، ويا ريت تشترك في القناه. سلام.